السلام عليكم، بخير، ça va؟ شادين شي شويه؟ كاين اللي ça va، كاين اللي شي شويه، كاين اللي تعصب، كاين اللي ما كيتعصبش، كاين اللي بخير، كاين اللي شحف، كاين اللي جا الجوع، كاين اللي عيا، كاين اللي ضرب شي جليلي. انا سيدي هكا دايره، وكان سيدي ضربات شي قفيطنات، شي قفيطنات ديال الحبيب ديالي بانوا ليا في التصاور، في ستوريات. ويلي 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 ويلي. واليوم غادي تكون حلقة مختصة بالكارو. شنو هما les effets الخايبين ديال الكارو على الجسم ديالنا؟ اول سؤال تقدر تطرح على راسك: شنو فيه داك الدخان ديال الكارو اللي كتاخذو الحبيب ديالي وكتخشيه في les poumons ديالك؟ شنو فيه؟ شنو هو داك الدخان؟ شنو هو داك الدخان الخوا؟ نمشيو دقه دقه. غادي يكون كاع في داك الدخان الحبيب ديالي غاز، جسيمات. شحال غادي يكون من واحد كاع تقريبا؟ شحال؟ 4000، اكثر من 4000. شحال كاع فيهم من داك المواد اللي كيدير لينا لاباس تما cancer؟ 50، 60، صافي. اش مصدعنا راسنا؟ نكميو كارو و50 مادة اللي كاينه تما تقدر دير لنا cancer، ماشي بزاف. كانوا 70، 50. انا اصلا ما يجينيش cancer انا. واخا سيدي، وديك الشعلة اللي كتشعلها مع الكارو، داك ال phénomène de combustion الحبيب ديالي اللي تيخلي بزاف ديال les produits chimiques يتكونستيتيو ما بيناتهم، ال goudron، ال monoxyde de carbone و l'oxyde d'azote و l'ammoniac، وداكشي كامل كتدخل في الصدر ديالك. هاني هاني هاني. وشنو الكودرون صاحبي؟ راه ما كانش الكودرون ما تجيش انت لعندي كاع في الطريق بعدا. اصلا الكودرون راه هو حبيبي الاساس ديال الروايد فين يقدروا يمشيو. سرانيا l'ammoniac قريناها اخي ديالي في ال TP ديال ال physique، ماشي مشكل. monoxyde de carbone ما عرفتوش، l'oxyde d'azote ما عمري ما سمعت به. عمرك اخويا سمعتي ب l'oxyde d'azote؟ واش monoxyde de carbone عنده compte انستغرام؟ ما معروفينش، ما معروفينش. واش متبعهم شي واحد؟ متبعهم شي واحد؟ كيعرفهم شي واحد؟ كريستيانو رونالدو نعرفو والله يا ودي، مجوج واحد ختنا كيدير هذاك دويلي عليه. مال كريستيانو رونالدو ما عمرو ما كما؟ سير سير، كريستيانو يكون كيتكيف اخي ديالي. لا باين باين، هو تبارك الله عليه دابا اخي ديال ربي ساير عليه في البرتغال. rappeur américain سنوب دوغ، شو دابا سنوب دوغ تبارك الله ما شاء الله عليه اخي، والكارو، الطاسه، القصاره، كلشي. ودابا شو تبارك هي اللعاقه كيدخل. قول لي انت يا صاحبي ال monoxyde de carbone لعبس الكارو ولا شي حاجه؟ واخا سيدي ماشي مشكل، واخا سيدي ماشي مشكل. واش عارف الكارو ملي كتكميش كيدير لك على الجسم ديالك؟ اشنو عند بوه يدير ليا على الجسم ديالي كاع؟ عند جد بوه ما يدير، ياك اسيدي؟ واخا سيدي، ملي كتكمي كيطلع لك la tension artérielle، كيطلعوا لك الدقات ديال القلب، وداك الشيء يقدر ياثر لك على العروقه ديالك، ويقدر في اي لحظة العرق ديالك يدير un spasme، ولداخل في العروقه ديالك تيكون عندك واحد les plaques، ديك les plaques تيكون فيهم من داخل le cholestérol، بزاف ديال الحوايج واحد اخرين، ويتبوشك العرق ديالك ودير جلطة في القلب ديالك في اي لحظه، في اي وقيته، في اي بلاصه. خاص ليا l'artère ديالي انا. لا لا لا، تيكمي بلاكات هكا. اصلا البلاكات الوحيدين اللي كنعرفهم بلاكات ديال الطوموبيل. عاودت اخويا البلاكه ديالي انا، يعني داكشي مقاد. بقى تخلعوا فينا صاحبي وداكشي، انا ما كيكمي عادي tranquille. واخا سيدي العروقه ماشي مشكل، ونقولوا حتى العروقه ديال الراس ديالك ما عمر ما يقدروا يتقاسوا، وما ديرش اسيدي كاع انت جلطة في الراس ديالك ما والو. عارف بان ديك النيكوتين تقدر تمشي تقيس لك واحد ال partie عندك في الراس سميتها l'hippocampe، اللي واحد البلاصة فيها بالضبط تكون مسؤولة على la néoneurogenèse، يعني التكوين ديال الخلايا ديالك. وداك النيكوتين كتمشي كتقتل ديك الخلايا، ومن بعد كدير بزاف ديال المشاكل في العقل ديالك، تقدر ما تبقاش تعقل ويقدروا يجيو des problèmes cognitifs. ايلي عليا كدا كامل زعما النيكوتين كارو كيديروا مابقاش تعيقوا عندنا. اش يبقى يمشي يدير الابحاث والروينه يضربوا العاقه. اليوم تحرمونا من كار حبك خويا، ما تقوليش انا كاع اش كيدير، وبغيت نموت اخويا انا. والله ما نخليك، بالله العلي العظيم ما حد يعرف هاد المعلومات هادي نوصلها بليك. وبغيتي ما دير شي حاجة ديرها، خليني نكمل، خليني نكمل، الله يرحم لك الوالدين، غنتحاسب على هادشي يوم القيامه. خليني اخويا نعطيك كاع داكشي اللي كنعرف، واسمع ودير المعلومات وبعد دير اللي بغيتي نتايا. ماك اصاحبي، انت يا صاحبي اختار في الاخر ودير شنو بغيتي. عرف بعدا شنو كيدير الكارو، وما تعرف شي نهار اخي ديالي الطنطون ديال راسك ضريت راسي يقدر يبغي يبدل الراي ديالو. ويلي ويلي، شي دابا ولينا كنضربوا راسنا على قبلكم. ال poumons مال les poumons، مال les poumons، الصدر اللي ما يجيب ميدالية عطية الكار. هادشي اللي كنعرف انايا. poumons ما والو، يقدر فهمتيني مع الوقت داك les bronches اللي عندك تما كيدوزو فهمتيني الهواء، يقدر يبقاو يديروا l'inflammation، تقدر دير ce qu'on appelle la bronchopneumopathie obstructive chronique، ولا تقدر كاع دير un cancer. وصافي اسمح لي ما قلت شي حاجة انا، صافي. cancer، cancer د مادونا، cancer ديال بوف ديدي، داك نيت cancer المنصة ديال الشله ولا ديال السلا، cancer. يقدر السمع من يقيس لك فمك، يعطيك الصفوريه، ومن بعد سنانك غادي يخرج عليهم، ويقدر يخليك les bactéries تكونوا في فمك. خويا انا فمي من قاعد تنسالي، كنشلل فمي، كنحك سنيناتي وكنعس، ما كاين حتى شي مشكل اخي ديالي. بلا ما تبقى عاوتاني تجبد معايا داكشي ديال الفم، حيت انا الفم اخي ديالي نبدا نتعاطى انا وياك هنايا، ترى بالرب العلي العظيم تنصدق شي على لك كارو دابا هنايا وتصدق ديالي. خليني كنحترمك دكتور. لا راه حيت داك الفم اللي تماك ماشي غير السنان ولا مشكل اصاحبي، راه يقدر اخي يدير لك حتى cancer ديال اللسان ولا ديال القنوفه، ولا ينوض لك بزاف ديال الحوايج تما. شوف ميك ميك فهادي ميك، اسمع لي اخي ديالي، فمك يقدر يبقى يخناز اصاحبي، ريحه الكارو خانزه اخي ديالي في الفم، تكمي كارو كتريح من بعد pendant une heure، كنجي كيهضر معاك شي واحد فيك اصاحبي ريحه القوادس لداخل فيك، ريحه اصاحبي ريحه خانزه. عندي كيفاش نعرفها بشي تعريف هذا اخر؟ خانزه. انت خنز وانا الصراحة الساطه كتعيط عليا الخوينز، انت بالخنز ديالنا اخويا ومدبرين على راسنا، حتى انايا فهمتيني vice versa كنعيط عليا الخوينزه الخنز ديالنا وكناكلو الطرف ديال الخبز. هذيك صاحبتك تتكمي تكمي اخي معايا بخير، تنشرو paquet ensemble، معاونين على الزمان بخير اخي. شاد وراه يقدر يجيها cancer في الثدي ديالها وال cancer في l'utérus ديالها مزيانه. ما كوغيش تمشي غير ديك البلايص اللي انايا عزاز عليا. كيفاش اخي ديري في الثدي واخي في l'utérus هو اللي تيكون عندها في ولا علاش اخويا؟ اش دارت ليك اصلا دوي عليها بهاد الطريقة هادي؟ احترم راسك الله يرحم لك الوالدين، راك tu commences à dépasser les limites ديالك دكتور bro. خليك زوين، surtout انا خي ناوي معاه فهمتيني المعقول كدا، ونديرو وليدات ونكبرهم في طاعة الله ورسوله. الا كنتي باغي دير وليدات مع الحبيب ديالي، تقدر دير الاجهاض، تقدر دير des avortements، تقدر دير des hémorragies au niveau ديال l'accouchement، تقدر حبيبي دير لك des fausses couches، des grossesses à haut risque، تقدر قد تمحن حبيبي، هي غادي تمحن الحبيب ديالي. كاروك دير هشاشة في العظام هادي je passe، يبدل لك la voix ديالك اصاحبي، كتولي عندك voix مدعدعه. وبالعكس اصاحبي بشار اصاحبي 19 والدراري اصاحبي كيموت يكون عندهم هاد الصوت بحال هكا مدعدع اصاحبي، لازم تيخلص عليه كيدير عليه les opérations باش عندك الصوت يتسمى la voix rauque. وجاك غادي يبداو يجيو les rides، يبداو يجيو les rides. في هاد القضية ديال les rides je passe. دابا من عام ودابا انت كتكمي 10 10 وانا كنكمي بخير، وهي شحال من عام وهي كتكمي؟ 15. اصلا انا يدي تحت هي كمايه، تدور les fumeuses انايا، une femme qui fume une femme qui brûle. تفهمش دابا نتايا هادشي. كارو نعم سيدي غادي يدير ليها هي ce qu'on appelle de la sécheresse vaginale، الافرازات الجنسية ما غاديش يبقاو يداروا، غادي تنشف، غتنشف لك المدام، غتحرق. مي غادي تبغي دير معها علاقة غادي تقدر يكون تماك الالام، وما غادي تصدقوا دايرين لا وليدات لا توزع. مزيانه هاد القضية هادي. ايلي لا تنشف. تضحكش معايا دكتور فهادشي ديال الولادة، نضحك معاك انا الراس الودنين القلب العينين داكشي يمشي معاك في العبال. تخش معايا في ال secteur ديال الالعاب ديال التويشيات ديال الترنون ال rond-point، تخش معايا ال rond-point انا خليك معايا فهمتيني en dehors. الله يرحم باك ودي معايا بنيتي، نتفلى عليك اصاحبي والله سيدي الا كندوي معاك بنيتي قسما بالله العلي العظيم. غادي تحنسر والمدام ديالك واحد القيسه بدات تكولا وغادي تنشف ليك وبدات تقلب على الدهنه، علاش داكشي غادي يولي insupportable. ونزيدك حاجة اخرى، انت بلا ما دوي لي انا خوك الطاقة marche الطاقة marche drapeau اخي ديالي ديما مطلع الاحمر، بلا ما تقول لي يا اخي ديالي مشاكل، هاد النهار غتستسلم تطلع البيضة بلاتي انا نقول لك. انت باش كدير l'érection باش انك تقدر دير داك الانتصاب خصو يدوز لك القضيب ديالك، وباش كيدوز تيدوز بالعروقه، من كيدوز في السحاب، وهذاك العروقه ديالك سيدي ال tuyau كيدوز الدم، داك ال tuyau يقدر تما كيتبوشاك مع الوقت اصاحبي. تنهضر معاك بوشاك ما تقدرش تبقى تنوض مزيان اصاحبي. داروا ابحاث لقاو بان الناس اللي عندهم مشاكل ديال l'érection 40% ديال الناس عندهم مشاكل تيكميو، وانت سيدي انت كاع والو ما عندكش هذا المشكل هذا. كاع الابحاث لقاو بان تيمشي يقيس لك les spermatozoïdes لداخل في la mobilité ديالهم، ما تيقدرش يبقى يتحركوا بزاف، يقدر كاع يموتوا عباد الله. وحتى انا مشى وصل الحيوان المنوي توصل عين مدقداق مكياف اصاحبي. شوف اخي ديالي دابا كلشي بين يديك، دير اللي بغيتي، انا اللي عليا انني وصلت اخي ديالي المعلومة. فكار مع راساتك الحبيب. نعم سيدي رمضان، ورمضان c'est واحد الشهر اللي هو واحد الفرصة اللي انك تقدر تحبس فيه الكارو، حيت اصلا انت ما كتكميش واحد المدة ديال 14 ساعة، ومن بعد تقدر diminuer la consommation، كاع نقدروا كاع حنا نحيدو du jour au lendemain. راه tout se passe ici mon cher ami، دوز لك واحد يومين 3 ايام 4 ايام كاع واحد السيمانة كاع فهمتيني شوية صعيبة، ولكن غادي نعاونوك وان شاء الله غادي دوز مزيان اصاحبي. فكر مع راساتك، انا حتى شي مشكل هنايا معاك. نشوفك مزيان، ضحكه مزيانه، وريحتك مزيانه، والصحة ديالك تكون مزيانه، والجيب ديالك تا هو يكون مزيان، وهادشي اللي بغيتي. وشوف، نقول لك واحد القضيه، راه c'est pas grave الا كميتي وكاع هاد المدة دي كامله، الا حبستي غادي تقدر ترجع كلشي ان شاء الله بحول الله. L'affaire، الله يرحم باك دكتور، دير معايا غير واحد plaisir، قول لي الله يرحم باك، في كل مرحلة وانا جالس كنقطع شنو هما الحوايج اللي كن récupérer وكيفاش تيولي الجسم ديالي. هذه ان شاء الله بحول الله غادي نقول لك في الحلقة الجايه. ودابا غادي نقول لك سير حبيبي تكا وفكر في هادشي هذا مزيان، وان شاء الله بحول الله غدا حاول جول انني غادي نبدا هاد القضية هادي، وغدا انا غادي ندوي لك على شنو هما الحوايج اللي كيتبدلوا في الجسم ديالك ملي كتحبس الكارو، ومن بعد غادي نساعدك ونقول لك كيفاش تقدر باش تحبس الكارو. مزيانه مزيانه، تبارك الله عليك يا حبيبي، تبارك الله عليكم حتى نتوما. نلقاو غدا ان شاء الله بحول الله تتمة هاد الحلقة هادي. الله يحفظكم، تبارك الله عليكم، بارطاجيو، لايكيو، طاغيو، ديروا كاع داكشي باش المعلومة ان شاء الله بحول الله توصل للناس، والخير هذا ان شاء الله بحول الله يكون. هادشي كامل كنقول لكم غير باش ما ديرش لكم.